القصة ديالي بدات ملي لقيت راسي ساكنة في واحد البلاصة شبه قروية. يعني واحد البلاصة يلا فيها الاعدادي والكوليج ما فيهاش الليسي ولا فاك. هي فيلاج، نقدروا نقولوا فيلاج ولا نص بادية نص مدينة. لقيت راسي ساكنة تما وكانت عندي 22 عام وكنت مجوجة. في الحقيقة أنا وراجلي كنا كنقراو مع بعضياتنا، ومن بعد هو كمل القراية ووصل حتى للباك. من زمان مشى للمدينة وكمل حتى للباك وانا خرجت في التاسعة. وصافي من بعد تما هو رجع ما كملش القراية مورا الباك ورجع يخدم مع باه في دارهم وداك الشي المهم في ديك البلاصة ديال باه. وجا خطبني وتزوج بيا. تزوج بيا ملي كنت باقا صغيرة وبقيت معاه، يعني زواج تقليدي وفي نفس الوقت عن حب، حيت كنت كنبغيه وكيبغيني ملي كنا صغار وداك الشي. زعما هكا وهكا. من بعد فاش خرجت انا من القرايه ومشى هو خدام وداك التخربيق، جا خطبني وتزوجت انا وياه. وتا واحد ما عرف انه كان بيناتنا شي حاجه ولا كنا كنهضروا نهائيا. اصلا دابا راه ما كانش شي حاجه، راه كنا غير كندويو فاش كنا كنقراو. مره كنصيفط ليه الرساله ولا كيصيفط ليا الرساله فقط. زعما هنا هادشي هو العلاقه، ماشي زعما سمعوا العلاقه يمشي بالكم شي بلاصه. وهي هذيك يا لالا تزوجت بيه وسكنت معاه في دارهم و... ترزقت بواحد البنيه صغيره وهكا. الحياة هكا غادة، مرة مدابزين مرة مخاصمين مرة غضبانة في دارنا، مرة مصالحين. المهم هكذا بحالي بحال كاع البنات اللي في الدوار ولا في هاد البلاصة. ايوا يا لالا، هذا راجلي سميتو عبد الكبير، كان قدي قدو في العمر. هادي قلت لكم كان كيقرا معايا وما عرفتش، يعني كان قدي صافي. ودازت الايام ودازت السنوات وهما يجيو داروا واحد الشركة ديال لانقريف ولا ما عرفتش سميتها، في بلاصة اللي ساكنين فيها حنايا. شركة ديال لانقري ولا لوزين ديال لانقري. هذاك الشيء ديال الأسمدة الكيماوية اللي كيداروا في الزراعة وفي الفلاحة، التربة وداك التخربيق، أسمدة. صافي يا لالا داروا ديك الشركة، تبنات تقادات ولاو تيقلبوا على الناس. وصلتنا حنا الخبار، جعلنا عمي قال لنا راه البنات تيمشيو يدفعوا لهم، تيدخلوا البنات تيخدموا معاهم. خصوصا البنات اللي بغاو يخدموا ما عرفتش، راه البنات ديال الدوار كلشي مشى، كلشي تقيد. خاصك تصايبي السي في وتقادي داك الشي وتهضري معاهم صافي، تكوني كتعرفي تقراي وتعرفي تكتبي وصافي، وتمشي تخدمي معاهم تما. دايرين تقريبا 60 درهم النهار. ايوا صافي انا فاش قال لي عمي بحال هكا كعجبني الحال وما عرفتش، وبديت كنتخيل راسي خدامه وموظفه كبيره وعندي طوموبيل وعندي لافيست لابساها هي وداك السروال والطالون فيه 12 سنتيمتر والصاك ونضيدرات ديال الشمس ونضيدرات هما ديال الشوف. صافي وليت كنتخيل راسي موظفه من الطراز الرفيع، وفرحت وقلت الله اخيرا غادي نخدم. حيت واخا هكاك زعما واخا خرجت من القرايه، خرجت ماشي لخاطري، حيت والديا كانوا ما خلاونيش نقرا، حيت ديك الساعات ما كانش الليسي. وكاع البنات اللي في الدوار اصلا دايرين بحال حالتي، وماشي كلشي والديهم زعما كيسخاو بهم يصيفطوهم للمدن باش يقراو. كانت واحد الخساره كبيره في حياتي. ايوا يا لالا هي هذيك سمعت الخدمه، البنات مشاو كيدفعوا السيفيات. انا ما عمرني ما سمعتها سميتها السيفي اول مره كنسمعها. ما عرفت زمان اشنو غادي يدار فيه، ما عندي لا خبره لا دبلومات لا حتى حاجه باش نكتبوا فيه زمان. ايوا صافي تسنيت حتى جا راجلي وانا نقول ليه اجي. حتى صيفط ليه بداني يلا صيفط ليه واحد براد ديالها تاي واحد طويجين وجا حكيت ليه رجلي مزيان وبقيت كنهضر معاه. قلت ليه شوف انت خويا عبد الكبير، شوف دابا ديك الشركه اللي جات كيقيدوا فيها البنات تيخدموا فيها وهما تيخدموا فيها من الصباح للعشيه تيتخلصوا 60 درهم النهار.
ويقدروا يزيدوك البريمي إلا زدتي السوايع بزاف د الحوايج. وقالها لي عمي البنات ديال الدوار كلهم مشاو باش يتقيدوا كيعطيوهم الكونجيات وتيترسموا مع الوقت وتيقول لك صايبي الكونط ديال البنكه باش يصيفطوا لك الفلوس. وبقيت كنشكر ليه فيها. هو يقول لي ايوا هادو بعدا الرجال، هادو بعدا الرجال اللي مصيفطين عيالاتهم وخواتاتهم يخدموا تما. لان راجلي انا ديك الساعات كان متحفظ متحجر، واخا تكون بنته زعما مرته ما تقولش ليه يمشيو يخدموا، واخا تكون الخدمه زعما نقيه وشريفه قال لك لا. صافي ملي قال لي بحال هكاك بحال كب عليا شي ستل ديال المطيب، صدمني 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 صدمني. قلت يا اسفاه جهودي كلهم مشات سدى من الصباح وانا تنوجد. قبيله صيبت لي داك الطاجين ديال اللحم علكته مزيان، اول مره يصدق ليا الطاجين بحال هكاك. درت ليه الجلبانه والقناريه باش نحزرو والو. هادشي راه قلت ليه غير بلا راه الشركه راه كيوظفوا البنات داك التخربيق، ما قلتش ليه انا بيت انايا نمشي. هو يصدمني. ايوا صافي خليته حتى حنجر كال داك الشي كامل. ايوا مشيت كنغسل لمعانو فيا البكيه واحلامي تحطموا وداك الطالون تهرس والنضاضر ديالي ما شريتهمش. دوك النضاضر اللي كنت كنتخيل بيت نكون لابسه. صافي بقيت كنبكي وبقى فيا الحال. الشمته وصافي. داز النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث، البنات كلشي غي تيدوي على داك الشيء. كاع البنات اللي كنعرف، كاع البنات اللي مجوجات اللي باقيين صغارات، كلشي مشى لهاد الشيء. كلشي مشى دفع لديك ديك الشركه وكلشي. عرفتي تنقول لكم كلشي. كان واحد الدري هو اللي كيعرف اصلا يصايب السيفيات في تما بوحدو. كتعطيه سميتك نيتك التصويره وداك التخربيق. صافي هو كيمشي يصايب لك السيفيات في المدينه وتيصايبهم لنا ب10 دراهم من الواحد. صافي كلشي عاجبو الحال، متحمس كيصيفطوا في السيفيات. كل دار ولا فيها موظفه. صافي انا نمشي وانا نجبد الموضوع مع راجلي. قلت له عبد الكبير شوف ها شنو كاين واشنو كاين واشنو كاين واشنو كاين. انا بغيت نخدم. قال لها قال لي شنو بغيتي على شنو بغيتي في الخدمه؟ ما عرفتش انت خاصك شي حاجه، واش نقص عليك شي حاجه؟ وما عرفتش اش دير لي كاع بهاد الخدمه وهاد البنت كلها يربيها. خرج عليكم الافلام، خرج عليكم مسلسلات، خرج لك الشواري. اختي الا بغيتي تخدمي سيري لداركم، هزي حوايجك وسيري لداركم. المهم صبرني مزيان ونشرني. صافي الصباح رغدت ليه، هزيت ليه همو، صايبت ليه فطور، غسلت ليه حوايجو. ولكن انا كان راجلي متعلق بيا. راه قلت لكم انا شنو قلت لكم، كانت واحد القصه ديال الحب قبل ما قبل ما نتزوج انا وياه. وملي كنا صغار وحنا تنبغيو بعضياتنا، يعني ما عمره ما شاف شي وحده من غيري وما عرفتاش. كان في الثامنه وحنا مع بعضياتنا. صافي استغليت ديك نقطه الضعف وانا مشيت هزيت حوايجي وهزيت بنتي وانا مشي عند امي. قالت لي امي قالت لي امي مالكي وما عرفتاش. قلت لها راه انا بنت فالوزين وراجلي ما خلانيش كذا وكذا وكذا وكذا. امي قالت لي شكون اللي يطيب لك راجلك وما عرفتاش. وانا نقول لها راه كاينه امه في الدار وما عرفتاش، وانا اصلا ما نوجد ليه ما كنت باش نمشي وبين نخدم 4 العشيه وبين نرجع في حالي. واصلا بنتي مازال ما كاينه كاع في المدرسه وعكوزتي اصلا بتهز بنتي حيت انا ديك الساعات بنتي كانت زمان عزيزة على عكوزتها، عزيزة على عكوزتي زمان وكتهزها ما عرفتاش. وزمان كتهنيني منها. وكاين لويساتي اصلا عيالات الويسي. وعطا الله اللي يهز بنتي. زعما كان الحمل الخفيف وكنت عايشه مرتاحه. زعما ماشي انا الدور ديالي ضروري في الدار. قالت لي امي ما تهدبيش راسك وما عرفتاش. وقلت لها لا البنات دايرين الخمار وغاديين غاديين كيخدموا في داك لوزين. ايوا صافي جا عبد الكبير كيقول لي يلا واش بغيتي خدمه ويلا لداركم واش
خربقوا لك راسك، تبي تمشي تخدمي تما بتزحمي مع الرجالة، بتزحمي مع الرجالة وما عرفتش وأنا قاعدة كنقول ليه لا، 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 أنا أصلًا مازال يلاه عندي 22 عام بين نخدم بين نعاونك في المصاريف وما عرفتش. قال لي لا، لا داك الشي عطاوك نعطيه لك أنا، شحال عطاوك كاع 60 درهم في النهار، أنا نعطيك 600 أنا نعطيك 60 درهم في النهار. و وأنا نقول ليه لا أنا قنت في الدار وما عرفتش وأنا بنت عارف على البنات وداك التخربيق. صافي أمي طلباتو قالت لي الله يحفظك وليدي خليها دير لها خاطرها، وهي بغات تشوف البنات حتى هي وما عرفتش. إيوا صافي وقال لي واخا وصافي، وإلا تبص عليك شي واحد وما عرفتش أنا ما سوقاش ما تعرفيني ما نعرفك وصافي. المهم كما قلت لكم انايا اصلا راجلي عنده واحد النقطه ديال الضعف، وقت ما يبيش يدير ليا شي حاجه تنهز حوايجي ونمشي لدارنا، حيت تنعرفوا ما عرفتش ما كيتخاش بيا. قلت لكم مولفني وما عرفتش راني هشي كبيتو. واحد المره كنت قلت ليه قطع شعري ما خلانيش نمشي لدارنا، صافي فاش جا يصالحني قال لي لا صافي سيري قطعي شعرك، وفي الاخر قطعت شعري وندمت زعما. المهم صافي قلت لكم فاش وافق انايا صافي فرحت، عينيا تيضحكوا فمي تيضحكوا سناني تيضحكوا رجليا تيضحكوا يديا تيضحكوا كلشي فيا تيضحك انايا. ايوا صافي مشيت قاعده كنقلب على داك الدري اللي كيصايب السيفيات، هزه هذاك الميكروسكوب ولا ما عرفتش سميتو، المهم من دار كنقلب عليه فين هو سفيان، فين مشى سفيان، فين جا سفيان، وقاعده كنقلب عليه. قلت لهم فين هو سفيان وما عرفتش، قالوا لي راه هو فين كاين بلاصه فلانيه. مشيت قلت له الله يحفظك يا خويي سفيان صايب لي السيفر راه ندفع له الزين حتى انا. قال لي انت بعدا انا خليك عبد الكبير. قلت ليه دابا انت داك السوق ما تدخل فيه. قلت ليه اش خاصك؟ قال لي 10 دراهم والتصويره كتبي لي المعلومات ديالك، وهذا الشيء اصلا ولاش داير عليه قصه كامله. قلت ليه ايوا اجي يلا للحانوت دز من عنده ستيل ورقه واجي نقول لك داكشي اللي كاين صافي. هو يقول لي يلا. ايوا مشينا عند مول الحانوت شد من عنده ورقه وستيلو وبقى كيكتب. عطيتو التاريخ الازدياد، عطيتو قرية التاسعة. قال لي شنو هما التجارب اللي عندك الخبرات؟ قال لي شنو هما لي زيكسبيريونس؟ قلت لي شنو هما هادشي؟ قال لي الخبرات اللي مدوزه في حياتك. قلت ليه ما عندي حتى شي خبره، انا عندي الخبره ديال المدرسه اللي كنقرا فيها، عندي خبره الزواج والطريق سير واجي عند البنات، صافي هادشي هو اللي عندي انايا. قال لي صافي انا نمشي ندير شي حاجه من راسي، نقول بلي راه كنتي خدامه في مخبزه، كنتي مقابله الدراري الصغار وهادي. قلت ليه واخا. صافي دار ليا بحال هكاك وهذاك، واصلا داكشي دار كامل. داكشي اللي دار البنات الدوار كامل. قال لهم دار لهم المخبزه ودار لهم كيقابلوا الدراري الصغار، حيت كلهم دار لهم السيفيات. ايوا زعما نكون نحقق شي واحد في داكشي كون جرى عنا كاملين. ايوا المهم قال لي لنا صافي انا غادي، قال لي صافي نصايب لكم انا نصايب لك هاد المعلومات، ولكن خاصك التصويره سير جيبي التصويره. يدي. قلت ليه صافي يا سفيان هي الاولى نمشي نجيب لك التصويره. قال لي شوفي راهي شي تصويره من تليفونك هاكا زيد مرتي الواتساب وصيفطيها ليا، ولا هاكي لما تيش تعطيني النمره صيفطها ليا في بلوتوث. قلت ليه قلت ليه لا خويا انا ما عندي تصور في التليفون، كنخاف يخترقوا ليا ويدخلوا ليا لداري ويدخلوا ليا المحل وراجلي وداكشي. لا والصراحه انا ما كنتش دايره تصور في التليفون حيت كنت خايفه يسرقهم ليا شي واحد، واخا يتصور ديال وجهي عاديين. يا لا هكاك مشيت كنطير للدار بحال سونيك. صافي مشيت وصلت للدار بقيت كنقلب في داك الالبوم، وانا نتلاقات تصوير د العرس. احسن وحده فيهم ديك فاش كنت لابسه الكسوه البيضاء لا غوب ودايره داك التاج والسقل البيض فوق عينيا، ومشيت وهزيتها ومشيت كنطير عنده. قلت ليه ها هي التصويره، شدها صور عليها وتهلا ليا فيها وردها ليا كما عطيتها لك ودها سفيان امانه عندك.
راه أعز تصويرة هاديك عندي وأجمل تصويرة عندي، وعندك راجلي ساق ليا خبار، قال لي واش انت تسطيتي، واش انت هبلتي، واش انت بتدفعي الكونكور باش تخدمي في نوزين دلانكري اولا مشيتي تدفعي للنكافات. انا نشرمز يلاه تنقرا معاكم. قال لي واش عمرك شتي شي تصويره فيها شي سامي فيه تصويره د العرس، واش انت تسطيتي واش هبلتي. قلت له علاش اش فيها كاع، راه خاصني ندير شي تصويره اللي انا باينه فيها زوينه، فين هو كاع المشكل، خليها ربي لا ما خلاها. قال لي واش شوفي واش عندك شي تصويره شي تصويره اخرى. قلت ليه لا هذيك اللي بغيتي دير. قال لي راه لا راه غادي يجريو عليك. قلت له علاش اللي غادي يجريو عليا، مالي انا من زويناتي، شوف كي تنبان كاين النويره البيضاء. شوف كل لابسه البيض بحال الجوهره تبارك الله. هو بدا كيندب بانه داك الدري فيه لحم نقصو. قال لي عرفتي شنو غادي ديري، غادي نقطع الوجه صافي ونحطو ليك تما. قلت ليه قلت ليه لا الا قطعتي الله يجعل ربي يقطعك من الدنيا. غتشد ليا التاج وغتشد ليا داكشي كله. قال لي صافي شوفي تحملي المسؤوليه ديالك، انا غادي نصايب لك السيفي ونجيبو لك كما بيتي. عطيتو 10 دراهم وزاد صافي. هي هاديك لا جاب السيفي، عجبني داك السيفي، كنشوف راسي في داك السيفي في الوسط، داير ليا تصبرتي والتاج كيبان وداكشي كيبري كالبريو، وسميتي وكنيتي بالفرونسي ونمر التليفون، وكاتب ليا بلا راه كنت خدامه في مخبازه وكنت خدامه مع الدراري الصغار. عجبني الحال داك السيفي بحال شاده الدكتوره في الفيزياء النوويه. وانا نقول ليه لراجلي كوني درتي لي على واحد فوتوكوبي خليتي لي واحد، وعاد باش نعطيهم واحد باش يبقى ليا في الدار ولا نعلقو في الصاله. قال لي واش انت هبلتي، واش تسطيتي برك هذيك الشوعه اللي دايره ديك التصويره د العرس ومازال بغيتي تعلقيها في الصاله ملوثه ملكي، راه هي سيفي هو ماشي شي حاجه ما فيه حتى دبلوم صحيح. ايوا صافي راجلي مشى عطاه المقدم باش يجمعهم يديهم اللوزين، جمعوا داك الشيء. صافي داو المقدمه دار ليا حتى شي ملاحظه على التصويره د العرس وما عرفتش عادي. صافي هي هذيك المقدم جاب لنا استدعاءات، كاع البنات اللي دفعوا جاب لهم استدعاءات، زعما راه امتى تجي وامتى تجيبي، ها امتى تجي وامتى تجي، وها اشنو تجيبي وها اشنو تجيبي، وصافي. ايوا صافي كتبان لي نجيبو لاكارت ناسيونال وواحد الراديو خاصنا نديروه شي تخربيق اخر، ونجيو نهار فلان فلاني داروا معانا مع التسعود. انا مع ود الفجر هزيت جلابتي وزدت فحالي. قال لي يا راجلي جلسي راه حتى التسعود. قلت ليه لا راه خويي لا خويي ما نمشيو يسبقوني ولا شي حاجه. ايوا بقى مسكين يتلاج معايا لا ما تمشيش دابا. قلت ليه لا غادي نمشي دابا راه الخدمه هادي خاصني نبين لهم لا انا باغا نخدم. المهم بقى تيقنعني صافي قعدت شويه وانا نمشي، ومشيت لقيت البنات تما عرام د البنات مسيره خضرا صافي واقفين قدام داك لوزين. ايوا صافي هي هذيك مشينا وبداو كيدخلوا فينا بجوج بثلاثه زعما باش ندوزو زعما لونتروتيان. صافي يقول لي واحد الدري قال لي مالك انت مخلوعه على المراه. قلت ليه راه خفت ما يقبلونيش. قال لي واه انت راه واخا يكون عندك الدبلوم واخا تكون عندك التاسعه، راه غير هما راه غير داكشي راه غير بروتوكول، راه هما غير البنات يخدموا عندهم، راه كلشي مقبول. قلت ليه سير اخويا كما بشرتيني الله يجعل ربي يبشرك في الجنه. دهيت مع في داك الصباح. ايوا دخلت انا وواحد البنت وبقاو كيسولونا، كان واحد الراجل وواحد المراه. هز ديك المراه السيفي ديالي وهز داك الراجل السيفي ديال البنت وكيسولونا واش تقدروا على الخدمه، واش عارفين على هذا الشيء، واش كذا كذا، واش مزوجه. وانا كنجاوب، وديك المراه شفتها كتبسم وتيطرطق منها الضحك،
وكتبي تحبس الضحكة، كتبسم وكتحبس الضحكة، كتبسم وكضحك كتبسم وتتحبس الضحكة. وصافي كضحك، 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 شوية تقول لي: سمحي لي نسولك واحد السؤال وما ديريهش مني قلبت صوب اختي. قلت لها: يا اختي شنو؟ قالت لي: علاش اختي دايره التصويره ديال العرس في السيفي؟ ايوا انا نعاود لها هاد الحكايه اللي قلت لكم هاد 20 دقيقه كلها، وانا قلتها لسفيان وقال لي جيبي التصويره وانا ما عنديش التصويره، وهذيك هي احسن تصويره عندي زعما باش نبان منوره شويه وندير لكم شويه د الفال في داك السيفي، وصافي درت ديك احسن تصويره عندي هي هذيك. ايوا صافي بدات كضحك هي وداك الراجل تيضحكوا تيضحكوا تيضحكوا، وهذيك الاخرى حتى هي اللي معايا كدوز كضحك كضحك. ايوا صافي كيضحكوا عليا: وها هو كيكي، وها هو كيكي. شادين فيا شادين فيا، قالوا لي: واش نتيا جايه دوزي الكونكور ديال النقافات ولا هذوك اللي تيهزوا العماريه؟ واش نتي بغيتي تخدمي عند رمسيس ولا اش تحبك راسك؟ ايوا صافي بداو كيضحكوا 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 حتى نساو الكونكور. ايوا صافي وصافي تسالاو الكونكور وهما يقول لي: يلاه صافي سيري. قلت لهم: واش مقبوله؟ قالوا لي: وصافي راه مقبوله مقبوله، غير عندك لا تجي النهار الاول لابسه التكشيطه والتهزيمه. ايوا صافي ما رضيتش ملي قالوا لي بحال هكاك، ما رضيتش تقولوا لي الكلبه نقول لكم نعم. ما نعرف ديك الساعات ويلي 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 الشوهه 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 طلعت لي الحياه في راسي تقول لي عندك تجي لابسه التكشيطه. صافي وانا نخرج مخطوفه. قالوا لي البنات: مالكي واش ما تقبلتيش؟ وانا نقول لهم: لا قبلوني قبلوني يا اختي. ايوا صافي داروا معنا نهار الاثنين نجيو. صافي جمعتنا الطوموبيل كالحباسه، دخلنا اول نهار هكا، دخلنا بداو كيفرقوا فينا: انت طيبي الكوارطن، انت ديري كذا، انت ديري كذا، انت ديري كذا. وهي تعيط لي ديك المراه وهي تقول لي: جا العروسه. لا عمرو ضحك في ديك الوقيته. تسمعي: ها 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 العروسه. قلت لها: انا. وهي تقول لي: انت اللي جيتي دايره تصويره د العرس في السيفي ياكي؟ انا نقول لها: يا اختي انا. ايوا صافي من تما هما عليا: العروسه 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 العروسه. ما كاينش اللي كيعيط لي بسميتي، كلشي تيعيط ليا: العروسه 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 العروسه. ايوا صافي بقاو مطلعين عليا في دوك الايامات الاولى. ما رضيتش وما كنرضاش. تقول لي الكلبه نقول لك نعم، تقول لي الجغله نقول لك نعم، تقول لي الزرافه نقول لك نعم. اوف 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 الشوها ناري. وفاش نقشت ويلي هذيك حريرتها بوحدها. تيقولوا العروسه ايوا صافي تيبقاو عليا: وهي وهي وهاها وهي وهاها. كيضحكوا عليا وانا بعض المرات تنبكي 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 حتى كنسالي وكنعاود نضحك معاهم حتى انا يا زمان باش نبان ما سوقيش. ايوا صافي وانا ولفت وكل شيء ولا كيعيط لي العروسه، وإلا مشاو تهزوا عليك شي حاجه الله لا فلتوها. ايوا صافي هذه قصتي انا عاودتها لكم زينب. ايوا صافي بسلامه.